Okay, just I take some photo for you. Eh? هاي الصحفي أنا عم يصور من فوق قبل ما نعمل مقابلة، قبل ما يجوا الجماعة. بس احنا خلصنا معه investigation، يعني مشان يكون عندك علم.